رحت لخوالي حكيت لهم، قلت لهم ها واش يصرى، ها واش يصرى في الدار تاعنا. اسمحي لي نصحح لك ربما العبارة، واسمحي لي ما تزعفيش مني، هذه ماشي دار وانما هذا وكر دعاره. انتم راكم حولتوا هذا الدار الى وكر، انتم مشهورين. هنا ربما السلطات الامنية والقضائية لازم يتحركوا باش يفكوا هذا الوكر، لازم يصدموا يشوفوا واش يصرى داخل هذا الوكر. ماشي عايشه فيه غير انا، كما نقولوا انا والعائلة برك، ام يجيبوا البنات. يجيبوا البنات لداركم يخدموا بهم. هكا. واش دار؟ باع بنته. باع واش دار؟ باع بنته، باع الشرف تاعو. 40 مليون كارثة. كما صرا لها يا استاذه حريش، كاين اب يبيع بنته ب 40 مليون بعد ما هو اللي كان يتحرش بها. هذا ليس بالاب، وحش، غرائزه كلها عنف.